اليوم ويا Smart Home للصرف الصحي، انت كصاحب مشروع او سباك، شنو اللي تحتاجه باي ماركة بالصرف الصحي؟ اولا يكون الجودة وال quality مالتها عالي جدا، اضافه الى ذلك تكون الايتمات متعددة وموديلات متعددة بكل item. اليوم راح نشرح لكم على كل التفاصيل اللي موجودة ب Smart Home بالصرف الصحي. اول item راح نبدي به اللي هو القلي. عندنا هسه item القلي متعدد الموديلات. احنا عندنا اول قلي اللي احنا نعرفه ومتعارف عليه، اللي هو هذا القلي العادي ال 110، دخول 110 وخروج 110. القلي الثاني اللي نزل المحدث، احنا نسميه بالسوق القلي البطة او القلي العميق. هذا يكون كذلك دخول 110 وخروج 110، بس هاي الفتحة هنا وهاي المسافة تكون اكبر، مبينة جدا يعني بالعين المجرد، وكذلك انا شارحها فيديوهات سابقه حتى كمية المي ايش قد تاخذ. عندنا هذا القلي البابيه هم ابو ال4 انش. اذا تلاحظون هسه احنا بس بال4 انش عندنا ثلاث موديلات، يعني تقدر تستخدم انت ال item اللي تحتاجه. عندنا بال3 انش اللي هو ال 75 ملم، قلي باب وقلي اعتيادي، وعندنا كذلك القلي ال 50 ملم، احنا نسميه ابو اثنين. فانت عندك بس بالقلي هالقد تعدد موديلات، ناهيك عن تعدد الموديلات البقيه، راح اشرحها بالتفصيل واحد واحد. تابع ال page الرئيسي مال الشركه، شركة سرعة الغزال، او تابعني على اليوتيوب ماريو السباك، او على الفيسبوك. راح تنزل حلقات متسلسله شرح عن هاي الايتمات وفائدتها وتفاصيلها.